السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف نتوما الحبايب ديالي العزيزين عليا؟ كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى تكونوا مزيانين. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي شهيوات مع ربيعه. بغيت نشارك معكم اخوتي العسليه تطوانيه على حقه وطريقه. بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا معلقه كبيرة على حسب عملت المقادير كبارين، كبيرة، مكونات كبيرة. عندي هنايا معلقه النافع، انتم كتشوفوا عندي منقي ومطحون وغزال. وعندي حبه حلاوة، ها هي عاودت هي منقيه ومطحونه على حقه وطريقه. وعندي هنايا واحد النص د المعلقة، عليه معلقه ولكن معلقه ممسوحة د القرفه. وهنايا عندي كيلو د السميده، ديك السميده الرقيقة مواسطه د الحرشه. دابا نخوي هادو هنايا. وعندي هنايا جوج د المعالق د السكر حسب مقادير كبيرة، عاوده نحطها هنايا. وكانوا الوالدين ديالنا الجداد ديالنا كانوا كيعملوا هاد العسليه. و 4 المعالق د الدقيق نتوما. وغنعمل واحد القميصه د الملاح باش تعوض الذوق. وغنخلط هاد النواشف مع بعضيتها. كانوا الحبايب ديالنا الجدود ديالنا كيحمقوا عليها وكتعجبهم، وانت كتعرفوا التطوانيين كتعجبهم العسليه. دابا عاود عندي هاد الخميره نسيت ما ذكرتهاش وهي حدايا، نتوما غنعملها. غنخلط هاد النواشف كاملة مع بعضيتها. كانوا الوالدين ديالنا كيعدلوها لنا وكتجي غزاله معلكه هشيشه كتذوب في الدقم. ايوا دابا وعندي جوج د الكيسان، النص د الزيت والنص د الزبدة على حسب المقادير كبيرة. وغنبسس هاد الخليط كامل. نبسو فيها وندخلو فيها كامل. كتجي اخوتي هشيشه كتحمق. ندخلها هيدا باش مبقاش نص سميده ونص. نتوما كيف كتجي. كتجي اخوتي هائلة ودغيا كتوجد تبارك الله، تجي رائعة. عملوها في رمضان دغيا كتوجد، بنادم كيكون صايم دغيا كتوجد. ايوا ودابا نجرب نعملوها دابا شوية، وعاود في رمضان عاود نعملوها ان شاء الله. وعندي هنايا كاس كبير نص د الماء من الروبيني والنص د الماء زهر. دابا نخلط ونشوف واش غيقدني ولا ما يقدنيش، نكمل بالماء. بقاو معايا خوتي، غير هيدا غير بالراس الاصابع باش ما تدقش عيني وميزاني. انا نقول لكم شحال يدخل لي. دابا نجمعوها نشوفوا واش غيبقى خصه ولا ما غيبقاش خصه. مع السميده كتشرب. نزيد هانتوما زديت نص الكاس ونشوف واش غيدخل كامل ولا غيبقى منه غير شوية شويه، حيت كتشرب هاد السميده. ما تكونش قاصحة باش ما تجيش قاصحة في الماكلة. نتوما كتجي كتحمق، بنادم ما يعكسش. ونخليها تشرب واحد 10 دقائق، وديك الساعات نرجع معاكم. نتوما هذا هو القوام ديالها. هانتوما هذا هو القوام ديالها، تجي غزاله. صافي غنخليها تشرب وترتاح ونرجع معاكم. خلات لي هانتوما الربع د الكاس، ربع د الغراف. هانتوما خوتي كنعمل هاد الحربول هذا. هيدا كندق عليه، هيدا كنعوطه. هانتوما نزيد ندق عليها شوية باش ما تجيليش غليطه. كتعجبني هيدا طويلة مزيونه غزاله، كتجي هاد حماق تطوانيه على حقها وطريقه. دابا نقطع الطريف هذا، نقطع هذا الزائد، من بعد نعوطه. صافي غنزوقها هيدا باش ما نبقاش وحده بوحده. اذا كنزوقها باش كنمشي باش ما كنتعذبش معاها. هانتوما كتجي اخواتي كتذوب في الفم او كتذوب في الدقم. غنزوقها هيدا الشكل. نسميوها العسليه، نسميوها كيف كيقولوا المقروط. حتى هو ان شاء الله يا ربي غنعمل لكم في الفيديو القادم ان شاء الله. دابا نقطع هيدا. نتوما ما كنزربش الفيديو باش تشوفوا داكشي على حقه وطريقه. هانتوما هاد لهنا السوينيه. هانتوما كتجي غزاله خوتي هشيشه، ما نقولكمش حتى نقليوها وديك الساعة نشوفوا الهشاشه ديالها كيف هي. هانتوما تجي الحماق. صافي غنكملو ونرجع معاكم. هانتوما تشوفوا كيف كتجي غزاله غزاله. نتوما خوتي كتجي غزاله كتحمق وكتوجد في 10 دقائق كتكون موجوده. فيها شي زعما شي تعب ولا شي مجهودات. نتوما خوتي نزوقوا بهاد اللوز effilé، كيجي مزيون كيحمق. نتوما خوتي شوف كيف جا الطبق ديالي غزال كيحمق. نتوما كتشوفوا العسليه على حقها وطريقه. وإلا عجبكم اخوتي ما نساونيش باللايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى اخوتي يدخل علينا ربي رمضان علينا وعليكم بالصحة والعافية ان شاء الله وطول العمر. واللي عنده شي حبيبات القلب، الام الله يخليها له، والاب الله يخليه له، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له ويفرحوا ربي بهم، واللي ما عنده شي ومشاو الله يدخل عليهم الرحمة والمغفرة في هاد العواشر ان شاء الله يا ربي. انتم اخوتي شوفوا كيف جات غزاله هشيشه كتذوب في الدقوم، كتذوب في الدقوم اخوتي، غزاله غزاله بالصحة والراحه. الى اللقاء ان شاء الله.